ب la fraise اللي راهي دايرة حاله، ارواحوا نديرو une charlotte هايلة فيها واحد la crème الداخل بزاف بنينه وخفيفه، تبرد على القلب في السهره، وصدقوني البنه تاعها ما تتشبعش، قد ما تاكلوا تحبوا تزيدوا. في le récipient حطيت البيض، زدت عليه قرصة تاع الملح ودرت عليه السكر، وطلعت مليح هذا الخليط حتى ولات عندي une mousse وضاعف الحجم ديالو. كي نكتب رقم 8 نبقى نشوف. ومن بعد جبت فرينه ماما T55 المتعددة الاستعمالات والخفه راهي كامل فيها. حطيت الفرينة ديالي على ثلاث مرات وزدت la vanille وقرصه تاع la levure، ودائما نخلطو ب une maryse ومن الفوق للتحت ولا من التحت للفوق. نحط الخليط ديالي في سنيوه اللي فيها papier cuisson وندخلو لل four يطيب 10 دقائق maximum 15 دقيقه، ما لازمش البسكويت ديالكم ينشف لكم. ومن بعد حضرت ال coulis de fraises اللي فيه la fraise، السكر وعصره مليحة تاع القارص، خليتهم فوق النار ودرت ورقة تاع جيلاتين في الماء بارد. كي طيب هذيك la fraise وتولي هكا معسله نزيد لها هذيك الورقة تاع الجيلاتين ونخليها تبرد. هنا جبت le biscuit ديالي وشربته مليح بال sirop ومسحته من الفوق كامل بال fourrage تاع la fraise، ما تكثروش بزاف باش après ما يخرج لكمش. دورت ال roulé ديالي مليح وزيرته وخليته يشد روحو مليح ورحت نوجد la crème. هاد la crème بزاف سهله، فيها la crème fraîche مع السكر glace، la vanille ودرت عليها la mascarpone. طلعت كلش مليح بال batteur ومن بعد زدت عليهم ال chocolat blanc اللي كنت ذوبته خليته يدفى، بالكو ديروه سخون راح تخرج لكم une mousse بزاف هايلة. ومن بعد جبت ال moule ودهنت الاطراف ديالو بشوية زيت وستفت هذوك les roulés اللي قطعتهم كامل على الاطراف وزدت درت القاعدة. ومن بعد جبت la crème ديالي اللي درتها في une poche ودرتها كامل كطبقه اولى. ومن بعد زدت مغرفه تاع la crème على هذاك ال coulis de fraises ودرتو كطبقه ثانية. هاد الطبقة شحال تجي بنينه بزاف خفيفة وهايله. ومن بعد غلقت عليها بطبقه ثانية تاع la crème vanille، ومن بعد سويت السطح ديالها مليح ودخلتها للفريجيدير تبرد. ومن بعد هنا كي بردت جيبوا la fraise ديالكم وتفنوا في التزيين، وما تنساوش ديروا لها من الفوق la gelée. من زينها وصفه اليوم، وما كاين غير ماما اللي تعرف لها.